Team كولد بروباغندا Production، سي عماد مرزوق منتج بروباغندا Production، بديع شوكا notre directeur de production، مدير الانتاج نتاعنا، العبد لله نجيب القاضي مخرج وساعات منتج زاد. احنا ثلاثة اولاد l'IHEC، معناتها قارين commerce، ماناش ولاد السينما، ماناش supposés نكونوا في السينما، ولكن كيما نقولوا قلعنا بلاصتنا في السينما. حاجة تحزن شوية اللي لقينا يعني شباب في عمر 17 18 سنة عمره ما دخل salle تاع سينما، حاجة توجع. احنا كدار ثقافة ما عندناش قاعة سينما، معناتها هذه فرصة باش نزيدوا نذكروا انه لازم تتعاود، معناها يتعاود بناء قاعة سينما اللي وقع هدمها من 2019. مش سهل احنا كطبرقة من شمال غربي باش نكون عندنا accès يمكن حتى لل domaine باش، اما هاو فرصة كي يسمعوا عباد تحكي ça inspire. حاولنا نعطيهم شوية espoir، كان واحد مغروم حتى كان شوية بالسينما يجم يمن شوية بالغرام نتاعو ويحاول يمن بروحه. يلزم نشكروا الناس اللي كانت ورا l'initiative هذه، السينما تدور projet نتاعكم، يعطيكم الصحة. ان شاء الله تكثر منها المناسبات هذه في الجهه، وان شاء الله نشوفوا وليداتنا اللي حضروا اليوم peut-être يكون لهم un déclic في مستقبلهم القريب.